جو جو جو. اصبر اصبر. لا لا تصدم لا تصدم. تعال بحبي الك. وقف. الله عبد الفل. 27 hearts beat. السلام عليكم. اليوم جيتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم فكرة جديدة على اليوتيوب. صراحة ما شفت ولا واحد نزلها، فكرت فيها وان شاء الله المقطع اللي طلعت فيه يعجبكم. فقبل ما يبدا المقطع تسوون زر like واشتركوا في القناة اذا كنتم ما مشتركين. وثالث شيء اللي هو كود shop VSL، الله يسعدكم جميعا. وفي رابع شيء قناة reaction تحت في ال description، اللي يبغى يحب reaction الرابط تحت. فكرنا اليوم انا ومحمد ان نصير عمال محطة نعبي بنزين للناس. لنا ثلاث محاولات اذا تمت كلها يعني بدون ولا واحد يوقف عندنا ونعبي له بنزين راح اخسر وراح احط $20 في الانستغرام. وغالبا انكم شفتوا من البداية اوضح لكم ايش صار بالضبط. في اشياء مرة كثير صارت، صراحة استمتعت بالتصوير واستمتعت بالمونتاج، وان شاء الله يجيكم مقطع حسابي طالع قدامكم على الشاشة. يعطيكم العافية على الدعم، خليكم على المقطع. شوف هذه قريبه اللي هنا، وين اللي اشرتها هذه؟ yep. ما اتوقع انه بيخلونا بحالنا. اذا صار مشى ال zone، اذا مشى ال zone okay إيه. نكملها عرق. طيب في واحد انا نازل مرة متاخر قاعد ادور، لا بس لم تزبط. عندي shotgun تبغى؟ لا حرق البنزين الله ياخذه. لا تكفى الله ياخذه. ليش يحرق البنزين؟ ايش الاشكال ذي؟ قرب التحدي. ترى هنا بعد في واحدة. شطر بطر ها؟ جوت. لا ابي. كيف؟ drift. ايوه. الله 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 احتراف. دقيقة. خليني اخذها. يا رب احد يجي يعبي عندنا بنزين يا رب. سكر هنا كامل. ما ظنيت تضبط. شوف لو لا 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 ينحرق لا ينحرق، هذا الله يقطع الشيطان. والله احس ما حد جاي نتفشل. لا ما عليك، هناك داير عندنا ان شاء الله. احس شكلي قاهرني، اصبر كذا. ايوه يلا الحين بتكي لين يجي واحد يعبي. الرزان. الو. اها في صوت صار. طير اكس نشوف اذا في ناس حولنا، على الاقل نقربهم عند المحطة ولا شيء، ما ادري. يلا يلا الحق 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 الحق. اي ايوه ايوه مات ابيض. الو ماشيين نقعد فوق الحين، اصبر. okay باقي انزل لي انزل لي 1 في 1. فك مظلة فك. كل واحد بمستواه تعرف يعني. ايش رايك؟ والله العظيم شكل معماري. نغطي فوق نخليه. ها جا واحد. اما والله جا. تكفى وقف. عبيلك. لا تكفى تذبحني تكفى. لا تكفى تكفون يا عيال تكفون، ارقص له سوي شيء تكفى. ايه عبيت له. تعال. قاعد يكسر من فوق. لا وقف، قاعد اعبيلك تكفى. ذبحني انا، واحد كسر من فوق تكفى. الله ياخذ رزقك. بس عبيته شوي والله، عبيت له، تعتبر خايس صراحة. والله تعرف اللي وقف لوحده كذا ثم جاء رجع يصدمني. والله هو جاي طاير قشع امي. طيب كان اللي بنيناه وتعبنا فيه الله ياخذ فيسكم يا اخي، حرام عليكم والله. والله جاي نعبي لكم مجانا، حتى فلوس ما خذينا، اقسم بالله حرام. ايه يبغانا نسوي نفس الحركة. جايك طاير قشع امي، والله قهرني يا ولد، والله قهرني اقسم بالله يا اخي. جاء عندي وقف عندي، قمت اعبي له بنزين، كان البنزين عنده 57 ما ادري 58 وعبيت 265، بعدين رجع بوف صدمني، رجع بوف صدمني. في ناس. لا والله في ناس. طيب نغير. تعال هنا، نزل هنا. اي نزل. الو يسوون نفس طريقه سلوم. اما يسوون نفس حركتنا. لا مستحيل والله، قايل لك ان اجانب اطلق ونروح تكي معاهم. ايش رايك؟ والله نسويها والله، بس خاف يذبحوني. لا مثلا نسوي رقصه ونمشي كذا ورا بعض، فهمت؟ الرقصة اللي تمشي عشان نعرفون انه مرة نحبها او شيء. طقطقة. okay قدام. يا جماعة الحين موارد، اما بالقارب تعبيني القارب حلو. ما في مخرج. له يا حمار. ايش صار؟ فجأة تكسر الدنيا كلها. يا رب ما يذبحونا. يقطع من النكبة. تعال تعال خلينا نرقص تعال. حط رقصه اي شيء، اقصد مشي، ابغى مشي، ابغى اي شيء، رقصه مشي وين؟ يا ولد عندكم بنزين 95. فتح الدريشه فتح الدريشه فتح الدريشه. لا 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 yes yes كفو كفو. لا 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 تكفى. الله ياخذ المرغبنا. ولا انا إيه لا ما الله جنبه جنبه بالضبط جنب المحطة طعم الفلة. نطب له من الحين. لا يا اخي لا لا اصبر ال zone الربيع. هذه بعد محطة، هذه بعد محطة صح؟ هذه بعد محطة، في محطتين. لا كيف؟ كيف والله العظيم طاره، اقسم بالله طاره. خل عنك بس. اهم شيء داخل ال zone. اعطيته بالريوس بعد. اقولك اعطيته حركة ال flow ما انت. جو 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 ناس جو. اصبر اصبر. لا لا تصدم لا تصدم. لا لا لا. كوب كوب وقف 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 وقف. تكفى. لا تصدم لا تصدم. تعال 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 تعال. ها تعال تكفى. تعال بحبي لك. ايوه ايوه جا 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 جا. الله لا وقف. الله عبد الفل. يا اخي من اول يا اخي تعالوا. خلنا نعطيه high five ولا شيء. 9 من 10. الا خاف مسكين. لا ما تزرفنا. نفج الله يا زرفوه والله زرفه مشى. بجي واحد ثاني. امشي امشي. عبينا فل واحد زرف سيارتنا. يلا يا ولد. ولا دفاع ولا شيء. اذا مشي ال zone ما لقينا محطات نمشي. شوف في محطة في بليزنت نروح لها من الحين. يا ساتر fight قوي. انا بنعبي بنزين بس. شي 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 تك كذا وسط ال fight سلموا في حالة عاد. ما في محطة انحاش. ما في محطة. صوت والله معرق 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 ازبن. الله ياخذ المدني. ها loot loot اصبر. كلب ال loot. شو قصدك؟ سيارته سيارته تعال خلينا نفقع. عندنا صوت الحق عليها. طفت. لا اشوف. ما ادري كنا طفت قبل شوي. والله في سواقة والله. كنا ام الجبل. شوف يعني. لا من التخشيش. والله كادت ان تكمل كادت. اسمع. لا شايلينها هنا. مخربين حرام. جي جي جي. والله في موارد. ابيض ابيض. ال skin الاحمر ابيض. zone يمشي zone يمشي. الله الله ياخذه. الو شلون مثل كلنا اثنيننا؟ وش صار؟ هو صدمنا ولا وش؟ ما دخلت سيارة. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع يعجبكم. شكرا لفريكي انه استحمل التعب هذا الشيء. يعطيكم العافية على المشاهدة، اشوفكم على خير في امان الله، سلام.